عليكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم شابتر 20 من رومان Il était une fois un vieux couple heureux. دونك نبداو على بركة الله بلي زيفينمون اللي كاينين في هذا الشابتر. دونك في هذا الفيديو غادي نشرح لكم شابتر 20 وشابتر 21. Se levant pour écrire en pleine nuit, le vieux dit à sa femme que l'écriture le réjouissait. قالك بأن بوشعيب ولا كيفيق بالليل باش انه يكتب ويكمل داك القصيده الشعريه ديالو، داك الشيء اللي كيكتبو. والزوجه ديالو قالت ليه زعما مولفاش كتنوض بالليل، علاش وليتي كتنوض؟ هادشي ما مزيانش لصحتك. قال لها بانه بالعكس، هو بعد ما كيجيوه افكار في الليل، فهمتي، ما كيبغيش انهم يضيعهم، دونك كينوض بالليل وكيكتبهم. وكذلك فاش كيكون كيكتب هادشي كيفرحو وكيخليه كيكون مرتاح بلا ما تخاف عليه. دونك هذا هو ليفينمون رقم 1 في شابتر 20. نمشيو دابا ان شاء الله ننتقلوا ليفينمون رقم 2. Après quelques jours, après quelques semaines de travail, il acheva son œuvre et la donna à l'imam de la madrasa qui le fait calligraphier par l'un de ses disciples. قال لك من بعد واحد الايام على الكتابه، فهمتي، كل نهار نوضان بالليل، كمل بوشعيب داك العمل ديالو، داك الكتاب اللي فيه الاشعار والقصه ديال داك القديس او الولي الصالح. من بعد ما كمل هذا العمل ديالو الكتاب، يعني عطاه الامام ديال المدرسه اللي قلت لكم ديجا راه كان كيشجعوه، كان كيقول ليه غندير لك شهادي باش نشر لك هاد الشيء الكتابه ديالك باش يعرفوها الناس. المهم من عطاه الامام ديال المدرسه، داك الامام قال ليه مشي عيط لواحد التلميذ عنده خطو مزيان وعطاه باش يعاود الكتابه ديال هاد الكتاب او هاد القصائد بالخط الزوين، فهمتي، الخط الجميل. فهمتي اساس ملي غادي الا بغى بوشعيب ان العمل ديالو تنشر ويعجب الناس، خص يكون الخط واضح وخط زوين وخط مقروء، سينو راه غادي يكون فهمتي خط ما يعني ما واضحش مزيان. اي واحد غتعطيه داك الكتاب ما غاديش يصدع راسو ويبدا يقرا، فهمتي، صافي غادي يرفض العمل. داكشي علاش امام اقترح عليه باش داك التلميذ ديالو هو اللي يكتبو بطريقه زوينه، بطريقه منتظمه، باش هكا كوم الا لقاو بعدا شي واحد بغى ينشر ليهم، يعني يعجبو الكتابه ويكون واضحه. ليفينمون رقم 3. Un mois plus tard, l'œuvre fait publier grâce à un professeur à l'institut de Taroudant. دونك المهم اللي عاودوا الكتابه ديالو، داك الامام شدو خدو عنده وقال بوشعيب انه غادي ضروري غادي يبقى يقلب وغادي يخدم، فهمتي، يبقى يقلب على شي واحد اللي يكون مهتم بهاد القصائد، مهتم بهاد الاشعار البربريه، و يعني يعاونوا باش ينشر العمل ديالو. المهم بعد شهر قرر، يعني جا واحد الصديق ديال الامام اللي هو تو قرا معاه في المعهد في تارودانت، قرا داك الاشعار وقرر انه يعاونهم باش ينشروهم، يعني هو يمول النشر. دونك هذا ليفينمون رقم 3. نارو دابا ليفينمون رقم 4. En dépit du fait que l'œuvre ait été ignorée par les médias, un chantre manifesta son désir de mettre l'histoire en chanson. قال لك بان يعني فهمتي الكتاب بدا شويه كيتنشر، عجب بزاف ديال الناس، و ولكن فهمتي يعني وسائل الاعلام ما مهتمينش به حيت ما كيفهموش البربريه مزيان، ما كاينش دي راديو اللي المتابعين عندهم متابعين امازيغ، دونك بحال ما خداش قيمته في المجال الاعلام باش يعرفوه اكثر الناس. ما واحد الشخص اللي هو مغني امازيغي كنظن عجبوه هاد الاشعار ديال بوشعيب، وقال لبوشعيب انه كيتمنى يغني هاد الاشعار ديالو، يعني يغنيهم ويديرهم عباره على قصه في اغنيه. ليفينمون اللي من بعد، le vieux refusa, mais sur insistance de l'éditeur et de l'imam, il finit par accepter cette offre. قال لك بان بوشعيب رفض رفض تام ان هذوك الاشعار ديالو يتغناو، حيت هو دار داك الاعمال بهدف ان ناس اخرين يقراوهم، ناس مثقفين واعيين غيفهموهم، ماشي باش يتغناو بهم وحده اخرين.
ولكن بعد الاصرار ديال الناشر وديال الامام قال ليه بلي الناشر ما نقدرش انا يعني ضروري باش يتنشر لك الكتاب خصو فهمتي يبقى يتسمع، يسمعوه الناس، وهذه احسن وسيله باش يسمعوا بزاف الناس. تدك المغني مشهور وغادي يسمعوا ليه بزاف الناس وغيسولوا على شكون اللي كتب داك الاغنيه. ومن بعد ما هذا الاصرار كامل قبل في الاخير بوشعيب هذا العرض. ليفينمون الاخير اللي كاين في هذا الشابيتر هو هذا. Ainsi, l'auteur gagnait de l'argent dont il offrait une partie à l'imam pour la réfection de la madrasa. قال لك من بعد بيان سور يعني مادام الاخر غادي داك المغني غادي ياخذ داك الشعر ديال بوشعيب وغيرني، دونك ضروري غادي يكون استافد من بزاف ديال النسب والارباح في كل حاجه، في دوك الكتب، في كذلك الاغاني. دونك ربح شويه الفلوس وعطى واحد الجزء منها للامام باش يدير اصلاحات في المدرسه اللي بدات شويه كتقشر، فهمتي، باش دير اصلاحات هكا. والامام فرح بزاف وقال ليه شكرا، ما غاديش ننسى الخير ديالك. ويقول ليه بوشعيب اش هاد الهضره كتقول، انت اللي عندك فضل كبير، كون ما كنتيش انت كنت غادي نكون غير واحد الشرف انا بحال كاع الاخرين، غير كناكل ونشرب، ما غاديش نتعرف الى اخره. دونك دابا ندوزو ليفينمون عفوا للشابيتر 22. اسمحوا لي نكملوا. دونك قلت لكم بقينا في الشابيتر 22. غنبداو بليفينمون الاول اللي كاين في هذا الشابيتر. Le vieux accepta la diffusion audiovisuelle de son livre car de la sorte les analphabètes y auraient accès. Cependant, il préférait des lecteurs lettrés capables d'apprécier la beauté de son œuvre. قال لك بأن بوشعيب قبل ان كي قلت لكم في شابيتر 21 قبل ان الكتاب ديالو او الاعمال ديالو يتنشروا على شكل فيديو، فهمتي، صوره وصوت، بهدف يعني اللي قنعوا قالوا لي بهدف حتى اللي ما قاريش، الناس اللي اميين حتى هما يقدروا يسمعوهم، حتى هما يقدروا يعجبهم داكشي. ولكن هو يعني فخا هو راضي واحد نوعا ما على هذا الشيء، ولكن هو كان كيفضل ان الاعمال ديالو يقراوهم ناس يكونوا مثقفين، عارف كيفهموا مزيان هذوك الاشعار، دوك الكلمات، يقلبوا على المعنى ديالهم، وكذلك يكونوا عارفين يعني او يوعاو ديك الجماليه ديال الكتابات ديالو، وحتى اللي ينتقدوا يكون عندهم واحد النقد بناء. دونك هذا كان الحلم ديال بوشعيب، ما خصو يرضى بالامر الواقع. l'événement الثاني. Sa femme fut contente quand on le qualifia à la radio d'Agadir de grand poète. مني بوشعيب رجع للدار لقى الزوجه ديالو ما خلاتوش يجلس، بدات كتقول ليه بانها فرحانه بزاف، وباللي راه قالوا سمعته في الراديو، سمعت الاعمال ديالو، و كانوا كيقولوا على بوشعيب، قالت لي كيقولوا عليك انك واحد الشاعر كبير وتبارك الله عليك، وهي عجبها الحال، سمعته في الراديو ديال اكادير. دونك فهمتي بحال راضيه ومفتخره ان عندها زوج في حاله. l'événement الاخر في هذا chapitre, Bouchaïb lui promit d'acheter un lecteur de cassette afin qu'il puisse écouter ses poèmes qui seraient enregistrés sur les cassettes. قال لك بلي بوشعيب قال للزوجه ديالو بان الاعمال ديالو غادي يوليو يغنيوهم مغنيين وغيوليو يتسمعوا، فهمتي، غيتفرقوا في دي كاسيت وهكاك تقدر تسمعهم. وهي تقول ليه بان ما عندهمش هما شي حاجه باش تقرا الكاسيت، ويوعدها وقال لها كنوعدك انني نشري لك داك مسجله، فهمتي، باش تقدري فيها الكاسيت وتسمعي الاعمال ديالي. وهي عجبها الحال وقال المهم وهي فرحت بزاف زعما انها تبقى تسمع الاعمال ديالو اخيرا، وان عندها زوج في حاله، انها مفتخره به، وانهم ما كيختلفوا على كاع لي كوبل الاخرين، حيت هي فهمتي ما كتعيروش وما كيعيرهاش، واحد كيقدر الاخر، واحد كيبغي الخير الاخر. دونك هادو هما لي زيفينمون اللي كاينين في شابيتر 21 شابيتر 22. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوهم، وصلت لكم فكره. اللي باقي ما مشاركش كنتمنى انه يشارك، ولي عجبكم الفيديو وفهمتوه كنتمنى تضغطوا على زر اللايك او الاعجاب باش هكا كتبينوا لي انكم كتستافدوا معايا. واللي عنده اي تساؤل مرحبا يخليه لي في لي كومونتير. كنتمنى لكم التوفيق، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم. مع السلامه.